السلام عليكم. بالنسبة لموضوع تأشيرات عمان السياحية، هذا تقريبا أكثر فيديو جاب مشاهدات عندي في القناة وجاتني كثير أسئلة. بالنسبة للدول المسموح، الدول العربية المسموح حصول أصحاب جوازات على تأشيرات عمان السياحية فهي مذكورة في الفيديو السابق، ما راح أعيد أذكرها. بالنسبة للجنسية اليمنية فهي صعب أن تحصل على تأشيرة سياحية لعمان، فقط تأشيرة عبور، وتأشيرة العبور لها مكاتب خاصة يعني، وما عندي أي معلومات في الوقت الحالي عن تأشيرات العبور، لكن إن شاء الله راح أسوي فيديو خاص وأتكلم عن تأشيرات العبور. بالنسبة للتأشيرات اللي تكلمنا عنها سابقا، في حاجة جديدة، في تحديث في النظام. كان سابقا بالإمكان تجددها 90 يوم، يعني شهر ورا شهر ورا شهر. الحين فقط صارت 60 يوم من دخولك إلى سلطنة عمان، بعدين لازم تطلع أو لازم تنقل إلى تأشيرة عمل. طبعا أصحاب المكاتب عشان يتنازلوا عنك يأخذوا رسوم، وهي تقريبا 30 ريال عماني، يعني متوسط 30 ريال عماني. في مكاتب تأخذ أكثر وفي مكاتب تأخذ أقل يعني. طبعا الجهات المسموح أنها تأخذ التأشيرة أو أنك تأخذ منها التأشيرة اللي هي الفنادق المرخصة ومكاتب السفر والسياحة المرخصة اللي عندها نظام التأشيرات. هذا بالنسبة للأماكن اللي ممكن تحصل عليها تأشيرة. بالنسبة للوقت اللي تأخذه عشان إجراءات السفر والسياحة، يعني عشان تخلص التأشيرة، هي من يوم إلى 3 أيام عمل. طبعا الإجازة الرسمية في سلطنة عمان اللي هي معروفة الجمعة والسبت. طبعا بعد ما تخلص أمور التأشيرة وخلاص ناوي تجي إلى سلطنة عمان، لازم تكون ماخذ القرعتين ومعتمدات في سلطنة عمان، وأيضا لازم يكون عندك تأمين سفر على الأقل مدة شهر من أول يوم لدخولك في سلطنة عمان، ولازم يكون عندك تذكرة ذهاب وتذكرة عودة. وخلونا نراويكم مضيق البسفور في اسطنبول. ما شاء الله كان جميل جدا. هذاك القارب كان تاخذ تكت وياخذ جولة في مضيق البسفور على أهم المعالم السياحية في اسطنبول. طبعا وش هي الإجراءات عشان تاخذ تأشيرة عمان السياحية؟ طبعا أنا تكلمت في فيديو سابق كان بس تصوير ما واضح، بس ما شاء الله جاب مشاهدات وتعليقات. فالإجراءات سهلة، اللي هو جواز سفر وصورة خلفية بيضاء بس. ترسل للمكتب جواز السفر، تقنية PDF، وصورة حديثة خلفية بيضاء. بعد ما تخلص وراسل البيانات وهذا، ترسل للمكتب اللي هو المبلغ من التأشيرة. طبعا تتراوح المكاتب تبيع التأشيرات على حسب الجنسية من 30 إلى 60 ريال عماني. كل ما كانت يعني استخراج التأشيرة صعب لهذه الجنسية، كل ما كان المبلغ أعلى. هذه منارة، هذا السفن، هذاك في ناس جالسة. صراحة الجو صح مشمس، لكن ما زال بارد، يعني في برودة. اسطنبول فيها مشكلة في المرور، 24 ساعة زحمة، الشوارع دائما مسكرة. وبس هذا فيديو اليوم، قررت أصوره بالسناب لأنه أريح من الكاميرا وأسرع، وبس حبيت أوضح فيه بعض الأمور. شكرا على المتابعة، مع السلامة.